متى تكبيس نلتقي؟ وشير ومشاركات. حين يحتاج احدنا الى الاخر. انا قلت له لا. ايش قلت انت؟ هي شنو ماكينتك قايمة مثلا؟ هكذا يكون الوداع. لا صدق من لا، لم أقل. اذا انت ماكينتك قايمة. لا، عشان تخلق سؤال سؤال. وقد لا يحتاج. اسمع، جاي يصير مو جاي؟ سأقول كما يقول. باليوم ايش كم ماكينة تصلح؟ لن يمنع لقاءنا إلا. اليوم. اي. اي ماكينة شنو؟ قايمة. كيف أعرف إذا مت؟ تريد كاروبه تراعيه. اي. هذا ليس مهما. امهاتهم لا، الكلب. لا أحتاج. اندوريا. ابوي ابوي. ماكينة يسمونها ولا روز عندنا نرتب. صديق. والله عافية. أنا لا أريد أن أتسبب لصديقي بوشة. بالإرهاق. ما يريحني في هذه هذا كلهن؟ ايه. أنني لن كلهن بلشت كلهن. أتسبب قبل أن كلهن اتصل. إيه، هو. شو اتصل؟ خبير روسي. والله عافية خبير روسي عمو. والله عمي صدق خبير روسي انت. الله اكبر، انت ما تقدر. اقول لك ملة السلام عليكم، الماكينة مالتي مال طيارة قايمة، ما تصلح لي اياها؟ تقول ايه. اي. بس تشرب لي يمها سيجارة. اي. قبل هي تشتغل وحدها. ابوي. الله. يعني اعتبرها تجفتت. ايه. الك من.